ظهرت حلوه دي. اللهم اجعل أول هذا اليوم عملا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. أهلا بكم متابعي الكرام في عمل جديد. النهاردة عندنا تزريع حديد. ده كان مطبخ زي ما احنا شايفين، والجار الفوق كان حصل تسريب مية عنده، فطبعا تسريب المية سبب صدأ للحديد، وحصل ان الحديد اتفتل. يعني ايه؟ يعني بقى عامل زي الفتة. قطر السيخ دون كان 10 ملي، طبعا مفيش 2 ملي. لما يجي لك حضرتك مبيض محارة ويقول لك هنكسر وندهن بمادة زنك ونعزل الحديد ونلبش ونمحر، الكلام ده غلط. الحديد عندك طاله الصدى، اتفتل، قطره قل، باظ خلاص. امال بنعمل ايه؟ بنعمل تزريع. اول حاجة في خطوات التزريع، الحديد اللي عندي بشوفه كام ملي. الحديد اللي راكب عندنا ده 10 ملي، بنجيب حديد 10 ملي زيه بالظبط، ما بنجيبش تخانة اكبر ولا تخانة اقل. طبعا انا عندي الجنب ده من هنا كده لحد هنا كده 2 متر، بنجيبه 2 متر و20. ليه؟ السيخ ده لازم يتزرع داخل الكمر، بنخرم له في الكمرات المسلحة عشان نبيته فيها بمادة تزريع. طب ببيته قد ايه؟ بيبات 10 اضعاف قطره. ده قطره 10 ملي، بيبات جوه 100 ملي، يعني 10 سنتي. 10 سنتي من الناحية دي و10 سنتي من الناحية دي. طب بخرم ببنطة قد ايه؟ بخرم ببنطة بتكون اكبر من قطر السيخ بتاعي من 2 ل 4 ملي، ويفضل 4 ملي. ده 10 ملي، احنا خرمنا ببنطة 14 ملي زي ما احنا شايفينها كده اهي في قلب الهيلتي، وعاملين لها الحتة البيضة دي دليل عشان ما نخشش اكتر من الطول المطلوب. 10 سنتي، عامل الدليل بتاعي على 10 سنتي، بخش 10 سنتي. طيب بعد ما خرمنا بنخرم فين؟ بنخرم تحت السياخ بتاعتنا بالظبط زي ما بانت في الفيديو قبل كده. الاخرام بتاعتي دي بعد ما بخرمها بزرع الحديد بتاعي عبارة عن فرش وغطا، بس انا بزرع الغطا الاول اللي هو هيكون بالطول دون، وبعد كده بزرع العرض. التزريع بيكون بايه؟ بيكون بمادة تزريع في شركات كتير في مصر. قبل ما هبدأ ازرع بعد ما خرمت، بنضف الثقوب اللي انا عملتها دي كويس جدا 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 من الاتربة والغبار بالبلاور، مخليش فيها اتربة نهائي. هنور البلاور طبعا الفتحه بتاعته كبيره، فانا عامل له الخرطوم دون وقافل عليه كده يعني اختراع ابداع. الحاجه ام الاختراع زي ما بيقولوا، عشان اخش بده جوه الخرم وانفخ التراب والحصو والغبار من جوه. خلصنا بقى، هنبدا التزريع. التزريع بيكون بايه؟ بماده التزريع زي ما قلنا. ماده التزريع عباره عن مادتين. المادة الأولى عندي أهي زي ما احنا شايفين. المادة دي بيتضاف عليها المصلب ده، وطبعا الاتنين بيتحطوا على بعض. حضرتك لو هتشتغل وهتكون بطيء شوية، يستحسن ان انت تاخد نص الكمية دي مع نص الكمية بتاعت المصلب وتبدأ تشتغل. ليه بقى كمان؟ لان لو النور قطع عليك مثلا فجأة، ده في خلال وقت معين بيتصلب، بيبقى عامل زي الحجر هيبوظ. بنعبيه جوه المسدس بتاع السيكة دون، وبنملى بيه الثقوب ونزرع الحديد. هناخد مع بعض خطوة خطوة. وطبعا الخلط بيكون ميكانيكيا بتقليب، بأداة تقليب، عاملين أداة تقليب كده، هنشوف برضو مع بعض. اهي تبدأ تخرج معايا اهو. انا هبدأ ازرع من اول الخرم ده اهو، بعبي كده اهو.
تمام. ايوه يلا نزقه كده من تحت، من تحت من هناك. ايوه كده، ايوه كده تمام. عاش. طبعا زي ما احنا شايفين كده، بعد ما زرعنا الغطا الاول زي ما قلنا وبعد كده الفرش، شايفين مادة التزريع سايل ازاي. فكده احنا تمام. نبدأ بقى نربط بسلك جالفانايز. سلك الجالفانايز ما بيصديش غير السلك الرباط اللي بيعملوه ده، بيدوب اصلا في الخرسانة. ده سلك جالفانايز وبنستخدم الكلابة. معايا واحد بيشبط لي، وادي بنربط اهو. كلابة طبعا ميزتها ان هي بتعصر كويس جدا زي ما احنا شايفين. وطبعا بعد كده بقى في الخطوات اللي هنشتغلها، تابعونا.